المدمنون على الهيروين اللي نستهلكوا الهيروين لسنوات عديدة يقولون إنه كالشراب المهدئ مقارنة بالميفيدرون. نعم، لأنه عندما تقوم بذلك للمرة الأولى، الثانية، العاشرة، لن تفكر أبدا في حياتك أن هذه المشكلة ستحدث لك. لن ترى نفسك في قعر الهاوية، لن ترى نفسك هناك بالضبط في بداية الأمر. إنه في الواقع يختلف تماما عن بقية المخدرات المتوفرة في السوق بشكل كبير وملحوظ جدا. تناول الهيروين يحفز إطلاق الدوبامين فقط، وتناول الكحول أيضا يحفز إطلاق الدوبامين فقط. يبدأ الإكستاسي في إطلاق الناقلات العصبية للسيروتونين بفعالية كبيرة. أما الميفيدرون، دعونا لا نأخذ شيئا آخر هنا. الميفيدرون يحفز إطلاق الدوبامين والسيروتونين بكميات مضاعفة. بالإضافة إلى ذلك، ماذا يفعل بالضبط؟ يعمل كمثبط للسيروتونين، فيحجب مستقبلات وخلايا عصبية أخرى، ويتراكم السيروتونين فيها ويسبب تأثيرا مخدرا ومضادا للاكتئاب.